انت منين؟ يعني انا من القاهره. مش من مش من اسكندريه. لا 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 من القاهره. صغير مش قدنا. ربنا يديك الصحه يا ست الكل. ربنا يديك الصحه. ربنا يديك الصحه ما شاء الله عليه. لا احنا غير كده يعني. يعني كنا الموضوع بالنسبه لنا كنا شباب قريبين من بعض اكتر. يعني ما كانش في دماغنا الموضوع. ما كانش في دماغك تغني؟ لا انا الموضوع اساسه معايا قران. جميل. يعني هو اللي يعني هو اللي مكنني اكتر طبعا. وبعد كده بقى بدات بقى ان انا بقى واصحابي نقعد في الدراسه بقى نغني مع بعض. كنت ساعتها بغني طبعا الاستاذ احمد عدويه طبعا واستاذنا ربنا يديله الصحه وطول عمره. الله يخليك. فده يعني كنت حافظه صم والله. ربنا يديله الصحه. انا وانا صغيره كنا دايما بنروح موالد. كويس. يعني على طول امي وابويا وبتاع يعني غاويين قوي المساله دي. فكنت مثلا يعني وانا صغيره قوي كنت بشوف الموالد فيها كل انواع الفنون. بقيت اروح بقى الحسين لما خد كام سنه. المولد مولد في الحسين. أيوة. مش في الخالدين. لا كان تحت. تحت فين؟ كان قبل ما تطلع انت الخالدين فوق. قلنا في ام الغلام تحت في سيدنا الحسين. طب اديني بقى. اصل بص الناس لو هنفضل نتكلم هيقوموا يضربونا. فهم عايزين يسمعوكوا. فانت فتحت فتوح كلام بقولت انا مش عارف. سمعنا يا باشا. الله عليك انت يا مصر. جمال ده ربنا يا من ليالي ومن جرح الليالي. سم من ليالي جرح قلبي وعاش جوا. طريق داي وانا تايج يا دنيا ما نصيبي عرك البيت وانا قلت له اما نصيبي قال كلمته. نصيبي قال كلمته. انا قلت له امرك مدام نصيبي عمر مضطر امشي ورا. انا مش عارف انا توتي فين. انا مش انا لا دماغك ولا الشكل الشكل ولا ده انا. انا مش عارف انا طبت من. انا مش انا لا دماغ ولا الشكل الشكل ولا ده انا. ابص الروح الفتى لحتك برد الفتى بالمفاجأة ونزل الدمعين ودينا يا مرأة ليلة حكاية كل شديد عين وآخر الزد وليلة يا مرأة ليلة حكاية
مش عارف كنت بالله انا مش انا ولا دي مدام ولا دي انا ولا دي انا ابو محمد حلو قاطع الروح سهبة يا دنيا طفيت الشمع يا ناس كترت دمعي والعمر راح كتبت العمر علمي كسرت سني علمي وبرضه بولاد يا دنيا طفيت الشمال يا ناس كترت دمعي والعمر راح كتبت يا دنيا طفيت الشمال يا ناس كترت دمعي والعمر راح كتبت العاب عالمي كسرت سني عالمي وبرضه بولاد عزيم من صغر السن ومين على عيني وقتان الخطاوي للسكه تيامي عزيم من صغر السن ومين على عيني وقتان الخطاوي للسكه تيامي ابص الروح الفضا لقيتني كبرت فضا تعبت من مفضا قولي لي يا مراي قولي لي حكاية وش دي نهايتي وآخر قصتي أنا مش عارف تبت مني أنا مش أنا ولا دي بلم ولا ده أنا ولا ده أنا برامي الغنوة دي بعد الثورة اتغنت غنى كل واحد يقول في ايه انا مش عارفني انا تهت مني لا دي ملامح ولا شكل شكل ولا ده انا ولا ده كلامكم بيقول لي انه الافراح هي المعهد او المنجم اللي بتطلع منه كل النجومية الجرأة الجرأة يعني هو الـ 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 يعني الهبة نفسها بتاعت المسرح والرهبة بتروح من الافراح دي وبقى اللي عايز يكتشف ينزل الافراح مش مساله ان يكتشف ايه قولولي فهمي لا مش مبدا اكتشاف يعني هو مبدا عارفه هو الموضوع كله انه يعني ايه زي ما ستك بتقف مثلا على خشبه المسرح هي جرأه انا قصدي اقول انه بعد ما المطرب بياخد شجاعته وخبرته من الفرح والبتاع اللي عايز يلاقي الماظه بينزل الافراح يلاقيها مش كده قصدي كده بالظبط كده بالظبط طب عايز اسالك سؤال دلوقتي انا مش عارفني دي غنوه حزينه جدا بتطلب منك في الافراح بجنون ليه؟ الاغنيه دي فرضت نفسها لانها شامله كل حاجه الغلبان اللي معاه عياله مش عارف يصرف عليها الراجل اللي كبر وحالته اتدهورت الراجل اللي كان قاعد على كرسي ونزل من عليه شامله كل حاجه فبتدوس على تعويرة أي حد موجود مهما كان نوعه يعني أو سنه أو بقى يبص في المراية ما قال بقوم يبصوا في المراية كده يقول لك احنا كبرنا واحنا تعبنا طب سمعنا بقى طارق انت جاي منين يا عم انت جاي من اني حيط نفسي احطك جوا قلبي نفسي ابوسك حته حته انت جاي منين يا عم انت جاي من اني حيط نفسي احطك جوا قلبي نفسي ابوسك حته حته العيون والنعمة طلق ده زيك عمري ما لقى الشفايف نفسي ادوق انت كلك كفاحية بصي في مراية اختصار انا كل شوق يا سيدي الناس يا خبرة ومدرسة في الحب وحدة تقيلة في الاحساس الناس يا واخد قلبي ومسيطر على القلب وكمان الله ما تهدى يا واد حياتي
الخدود، الخدود تفاح مقشر عالشفايف، والشفايف احلى وطعم الكريس، الاوام الاوام والشعر الاسمر فوق كتافك، نفسي ادوق طعمك الخدود، الخدود تفاح مقشر عالشفايف، والشفايف احلى طعم الكريس، الاوام الاوام والشعر الاسمر فوق كتافك، نفسي ادوق طعمك عشان طعمك لذيذ، ما تهدى عشيتي خلاص سيدي الناس، اهدى حني يا واد يا متدلع، عشيتي خلاص سيدي الناس، انا هولع يا سيدي الناس. انت جاي منين يا عم؟ انت جاي من اني حته؟ نفسي احطك جوه قلبي، نفسي ابوسك حته حته، العيون والنعمه طبعا انت زيك عمري ما لقيت، الشفايف نفسي ادوق، انت كلك تفاحايا، فرح بص فيايا، صار انا كل الشوق يا سيدي الناس. عليكم على جمالك. انت سيدة القصر ما شاء الله عليكم والله العظيم، اصوات متينة وجميلة واصيلة وحلوة قوي.